بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم وذلك هو الفوز العظيم. يا عالم يا حاكم وذلك هو الفوز العظيم. يا نبيل يا دليل وذلك هو الفوز العظيم. يا باذق يا فتاح وذلك هو الفوز العظيم. يا تواب يا أواب وذلك هو الفوز العظيم. يا حنان يا منان وذلك هو الفوز العظيم. يا قادر يا مقتدر وذلك هو الفوز العظيم. يا وكيل يا كفيل وذلك هو الفوز العظيم. يا نفاح يا مرتاح وذلك هو الفوز العظيم. يا مهلك يا منتقم وذلك هو الفوز العظيم. يا منتصر يا مدرك وذلك هو الفوز العظيم. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد. المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغي ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويهمل الذكر. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.
اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين وارحمني وأنت خير الراحمين واعف عني وأنت خير العافين وارزقني وأنت خير الرازقين وأفضل علي وأنت خير المفضلين وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين يا حكيم يا قديم وذلك هو الفوز العظيم يا عالم يا حاكم وذلك هو الفوز العظيم يا نبيل يا دليل وذلك هو الفوز العظيم يا باذق يا فتاح وذلك هو الفوز العظيم يا تواب يا أواب وذلك هو الفوز العظيم يا حنان يا منان وذلك هو الفوز العظيم يا قادر يا مقتدر وذلك هو الفوز العظيم يا وكيل يا كفيل وذلك هو الفوز العظيم يا نفاح يا مرتاح وذلك هو الفوز العظيم يا مهلك يا منتقم وذلك هو الفوز العظيم يا منتصر يا مدرك وذلك هو الفوز العظيم رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغي ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويخمل الذكر. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون. يا ولي